لأني سبيت شيماء وحضرته لسه بحبها. ناجي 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 ناجي، بسم الله عليك، الله يحميك، مشان الله دير بالك على حالك ناجي. هالحكي بجد ولا هيك اخذ على لساني؟ جد الجد، وطالع من صمصوم قلبي. الحكي هاد للسحنة. يو أنا بشوفك أحلى رجال بالعالم. الرجال مو بشكله، الرجال بأفعاله. أنت ما شفت منك إلا كل خير. بس أنا يعني ما عملت معك شيء محرز. حتى لما عملت معي شيء، بس أنا بس لأشوفك بحس بالأمان. أمان كثير. بدي منك إنه عمرك ما تخافي طول ما أنا موجود، لأني بفتيكي بعمري. شو بتقبر قلبي. لك صحي والله، هلا تذكرت سيدي أبو تيسير قال لي إنه قال لك توصي على الحطب لسيدي أنور، وهو بيحاسبك بحقه، لا تاكل هم، بيرح لك حق إن شاء الله. ماشي بخاطري. ناجي لكينا لحالنا سوريا. أمرك سيدي. سيدي مشان الله لا تاخذني اني زعلتك، وجايتك لعندي لهون على راسي من فوق وما حدا غيري نالا، انا بعرف حتى اولادك. لا تجيب حطب لانوار. سيدي بس هيك يعني بيجيب من عند غيري وانا اطلع بسواد الوجه. ما راح يقدر يجيب. بعدين انا فاهم سوريا بتقول انها نسيت تقلك، وانت اذا حدا سألك قل لهم ما قالت لي شيء.